السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيانين. فيديو جديد، وهذا الفيديو غادي يكون مبدل على كاع الفيديوهات اللي سبق ودرت في القناة نتاعي. يمكن درتو واحد المرة ملي بديت القناة، وهذه تاني مرة. المهم هنايا البنات غادي تشوفوا معايا عاد كنحلوا هاد الكوليه اللي وصلتنا. هاد الحويجات البنات جاوني من واحد المتتبعه اللي قديمة القناة نتاعي، واخا القناة صغيرة ولكن تبارك الله عليها متبعاني من البدايات نتاعي وباقا لدابا. واخا ديك الوقيته اللي كنت وقفت فيها شحال شي عام هكاك ولا اكثر، ولكن واخا هكاك بقات تتسنى الفيديوهات نتاعي. تا حطيت واحد المرة واحد الفيديو كانت ولات صيفطات لي، واخا راها كانت كتواصل معايا في الواتساب وما عرفت شنو وقع، واش مشى لها النمرة ديالي ولا ما بقيتش عاقلة بالضبط. المهم واش الواتساب ولا الفيسبوك. المهم داز هذيك الفترة اللي وقفت فيها، فاش رجعت عاد كانت ولات صيفطات لي وصافي. سبحان الله متبعاني كما قلت لكم من الاول، واحد الانسانة اللي غزاله كنهضر معاها غير مرة مرة في الواتساب، ولكن باينة من الهضيره نتاعها انسانه اللي مزيانه وتدخل الخاطر. المهم هنا البنات كانت صيفطات لي هاد الحوايج وهاد هادشي اللي كتشوفوا معايا كنحل، صيفطاتهم لي على حساب لوجين. انا تا واحد النهار كتفاجئني قالت لي، المهم لا عقلت على الهضرة بالضبط، قالت لي راه بغيت نقول لك واحد الحاجة وكنتمنى تقبلي عليا هكا. وفاش قالت لي انا سحاب لي شنو غادي تقول، انا كاع ما فكرت نهائيا تقول لي راه نصيفط لك شي حاجة ولا، وهي تقول لي راه خديت واحد الحويجات للبنيته نتاعك فاش كنت باقا حامله وبغيت نصيفطهم لك وشنو ها شنو زعما كنتمنى تقبليهم. عرفتو راه في شكل باش الواحد يمشي ويشري لك الحوايج ولا يشري لك les cadeaux ويبغي يصيفطهم لك ويقول لك واش تقبليهم، زعما جاتني انا في شكل زعما راه شي حاجة اللي خصني انا نشكرها عليها. والمهم هي مسكينه ملي عرفتني غادي نولد وهي دايرة الجهد ديالها باش تصيفطهم لي، كانت باغية تصيفطهم لي قبل ما نولد، الساعة ما كتابش، يلاه كتاب تصيفطهم. وكما شفتوا معايا زعما ما خلات ما شرات. الحقيقة كنقول لها الله يخلي لك وليداتك والله يفرحك بيهم وشكرا شكرا بزاف. واخا قلت لها شكرا غادي نولي نقول لها من هنايا شكرا، الله يسهل عليك والله يفرحك. المهم شي حاجة انا بعدا من غير انني نشوف les cadeaux نشوف يعجبوني les cadeaux، غير الفكرة اللي دارت ولا الحركة اللي دارت انا زعما كتبان لي شي حاجة اللي كبيرة بكل صراحة. المهم كما شفتوا معايا هنايا بقينا كنحلو نكتشفوا شنو كاين. صيفطات لي حياشي شي حويجات كيف بحال هادوك اللي هو غادي راه السي زكريا قام بالواجب هو اللي بدا. هادو فيهم ثلاثة نتاع اللعيبات هو فرح بهم بكل صراحة. هادوك الحويجات اللي شفتو معايا في الاول، ديك ال tapis اللي كتفرش وكتعلقوا هادوك جوج كي كيكونوا، المهم راهم شفتوهم في الاول كيتعلق فيهم اللعاب وكتحط ليه الوليد هكا كيبقى يشوف فيهم، راه هذيك اللي حلينا في الاول. داك الكرسي هكا اللي شفتوه حتى هو نتاع الوليدات الصغار. هنا بدينا حلينا ال sac، لقينا كما شفتوا معايا داكشي اللي يحيى. هادي واحد البارفان صيفطاتها لراجلي اللي زوينة الحقيقة، راه حليناها وشميناها زوينة. هنا bains douche جوج اللي صيفطات. المهم مسكينه والله ما زعما ما. ما قصرات، صيفطات وعاد كانت كتقول لي سمحي لي ما صيفطتلكش بزاف، ومن هنا كنقول لها زعما راه تبارك الله راه صيفطتي، راه نولي نقول لك غير شكرا. شكرا. هنا راه كنحل البارفان، زكريا زربان باغي جبد ديك الميكا، طلع عليها شاف هو شنو كاين وصافي حيدها، بغى يحيدها باش يشوف شنو لداخل، وانا عاد كنقول له زعما استنى نشمو الريحه. الحقيقة زوينة زوينه. هنا البنات انا كنت سجلت لكم الصوت هكا نتاعنا نيشان، ولكن كان يحيى كيدير صداعات بزاف، على داكشي اضطريت انني نحيدو. شوفوا البنات حتى هذا القطن باش كيمسحوا الوجه، والله الا حتى هو شراتو. هذا عاوتاني باش كيمسحوا الودينات نتاع الوليدات الصغار. زعما لا يخطيك، اش نقول لك، ما لقيت ما نقول لك. هذا واحد ال gommage، كانت هي اللي قالت لي راه هذا gommage نتاع الجسم. وهذه واحد البارفا، هذه بارفا ليا البنات. هاد البارفا اش نقول لكم، ما عرفتوش حليتها معكم هنا ولا لا. هنا واحد الكينات راه تا هما كنت سولتها عليهم، قالت لي ديال الحريق. صيفطاتهم حتى هما. راه بكل صراحة انا كنت كنشوف داكشي وكان كيف بحال كنتفاجئ، زعما كتفكرات في هادشي زعما كامل انها تصيفطو. شنقول لك، لا يخطيك، لا يخطيك، وكما قلت الله يخلي لك وليداتك. الزريعه البنات، الزريعه راه ما تاكلي في الزريعه، جوج باكيات من هادو. شو يحيى راه فرحان، علاش؟ راه شاف شي حوايج ديالو تما وباغي وفرحان باغي نجبدوهم، وانا كنقول له استنى زعما حتى نوصلوا للحاجة بحاجه. هادو سميتهم les pailles هادو، المهم قلت له راه ديالك وراه هو اللي كيستعملهم. هادي عاوتاني بارفا البنات، صيفطت لي جوج بارفانات. هذيك الريحة نتاعها نتاع الورد صيفيه، هادي شوية شوية مجهده، هادي البيضة اللي هازه انا شوية مجهده. المهم راه حتى هما شميتهم وبجوجهم زويونين زويونين، ولكن فضلت هذيك البيضة عجبتني اكثر. شنقول لكم، راه كتشوفوا يحيى راه مجلسينا بالسيف، راه ما كرهش يتحشى في وسط داك ال sac. عرفتي شنو دار هادي هاديك اللعيبة اللي عنده، راه حلها وما عرفتش كي دار قلبها عليا، والله الا كبها كاملة عليا. ها انتم تا هو كيشم. اما لوجين راه كيبانو غير رجيلات نتاعها كاع ما لاحظت، راه حيدت الغطا عليها. هاد البارفان البنات واعرة، هاد البيضة زوينة، عجبتني بصراحة، عجبتني بزاف. زعما كنخفف الريحة باش عاد تعطي الريحة الحقيقية نتاعها. شنو كيتسنى، شحال صيفطات له نتاع الفيتخات. شنقول لك، راه هو فرح بزاف. هادوك اللي كيتحطوا على الطبلة، 4 الا بقيت عاقلة، 4 هادوك اللي كتحطوهم على الطبلة عاد كتحطوا فوقهم الطباصل. هنا صيفطات له هاد الكتوبه هادو فيهم تلوين، فيهم يمكن حتى الارقام ولا ما بقيتش عاقلة بالضبط. المهم يقرا فيهم، هو راه كان بدا كيلون، بدا كيحيد كيلصق شي هكا التصاورات كيحيدهم من تما وكيلصقوهم. ها هما كيوريهم لكم، راه فرح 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 بزاف بيهم. هذا واحد ال sac اللي صيفطاتو ليا انا، زويون هكا الافراح وداكشي، شت داكشي. تقاشر، هز تقاشر. هنا مسكينه شوفوا والله الا لهلا يخطيك، اش نقول لك، حتى من القهوة صيفطاتها. وهنا غادي نبداو البنات يمكن بالحوايج. لا مازال مازال هادي واحد ديك السلسلة اللي كتعلق فيها الهايه هذيك. هنا واحد المنطقة رقيقه صغيرة، و فاش نبداو الحوايج البنات بكل صراحة والله حتى ضغط. هادي واحد هادي سميتو سبرديله نتاع ولدها الصغير، وقالت لي واش نصيفطها لك اللوجين زعما حتى تكبر ان شاء الله. قلت لها صيفطيها. هادو السراول ليحيى نتاع الجين صيفطات له العرار نتاع السراول، نتوما تشوفوهم معايا. هادي واحد الجاكيط ليا زوينة البنات، زوينة كتجي في اللبسه واعرة. نبقى نجبد انا من جهة وزكريا يجبد من جهة. هادو سريولات ليحيى كما قلت لكم والله الا تهلات فيه، خدات له سراول راه ما يلبس. هنا بديت نحاول نزرب شوية الفيديو لحقاش عرفتو راه الحوايج بزاف البنات بزاف. عرفتو الحوايج اللوجين بعدا راه كاين حتى من ال zéro حتى الوحدين فيهم 9 شهور. لا راه ما تلبس. هنايا واحد القصص صيفطتهم ليحيى. صافي غادي نبدا بالحوايج. هنا هاد الطربوش والشال ديالو كنقول له راه اللوجين، يقول لي لا راه ليحيى. قلت له راه ما يجيش، اجي نجربوا له. وداكشي اللي كان راسو جا الطريبيش صغيور حيت باين. ما بدينا في حويجات نتاع الدراري الصغار. عرفتو راه شي حويجات اللي فنين، راكم عارفين حويجات تاع الدراري الصغار. انا باقي نبدا في سراول نتاع يحيى كما قلت لكم راه شرات له بزاف. هذه واحد الكسواليه هنايا، هاد جببنات صغار حتى هادو كانت هي قالت لي راني كنت كنديرهم لولدي، كدير فاش كيوصل ديك الوقيته نتاع الماكلة فاش كنديروا لهم ديك الصوبه ولا شي حاجة كتديريهم في هذوك الجبيبنات وكتخليهم. عرفتوا يا البنات دابا كنت قطعت هكا، كنت كنسجل لكم زعما الصوت وقطعت، ما غاديش تعرفوني راه قطعت، انا كنقولها لكم قطعت ومشيت نطلع على لوجين، خليتها مع باباها. ولكن عرفتو بقات كتبكي تبكي تبكي ما بغاتش تسكت، كنقولها هي تسكت وكنهضر معاكم وعقلي معاها كنسمعها، هي تسكت هي تسكت ساعة والو غير ما كتزيد فيه. واضطريت انني نقطع ونمشي. مشيت شفتها مالها، رضعتها لقيتها فيها الجوع حيت خليتها ناعسه وزعما حدا بابا ناعسه. الساعة ناضت عيا ما يهز ويضر بها والو. صافي رضعتها ووليت رديتها تنعس، وعاد جيت نكمل معاكم. ما عرفتش دابا شنو قلت لكم وشنو ما قلت لكمش حيت قطعت ومشيت طولت، راكم عارفين الرضاعة كتقبط الوقت. ايوا دابا عاد رجعت باش نكمل معاكم. هنايا البنات كما كتشوفوا شفتوا على حويجات فنين، راكم عارفين الحويجات نتاع البنات كي كيكونوا فنين. اكثرية واحد اللبسه نتاع الصوف مخدومة بالصوف، راه الطربوش نتاعها هو داك اللي جبت قبيلة. عرفتو واعرة فنه. هما حويجات كلشي كلهم زوينين، ولكن هذيك حمقاتني ديك اللبسه. شفتو راه كاين ديال الصيف ديال البرد، كبير صغير، حويجات اللي كتارين. شوفوا لي. تبارك الله كما قلت لكم حويجات نتاع البنات كيكونوا زوينين بزاف، حويجات اللي بزاف اللي كتار كما قلت لكم. راه ضغط والله الا ضغط، في الاخر بقيت غير كنجبد ونحط نجبد ونحط، لحقاش صافي ضغط البنات. ومع راني كنت باقا عيانه تما وصافي. في الاخر كما قلت لكم بقيت غير كنجبد ونحط. هانتوما راه تيحيى كيعاونني كيجبد. ايوا والمهم البنات شوفوا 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 لي على سريويل شوفوا. المهم البنات هذا هو الفيديو نتاع هذا النهار اللي شوفوا لي السريويل. انا نبغي نسد معاكم ولكن عاد كيبانوا لي البياسات. المهم غادي نسد معكم هنايا الفيديو، وغادي نقول لكم تهلاو فراسكم وحتى الفيديو جاي ان شاء الله. وغادي نولي نقول لهادي، هي ما بغاتنيش كاع نقول سميتها ولا نذكرها. المهم غادي نولي نقولها شكرا بزاف والهلا يخطيك، وزعما شي حاجة اللي كبيرة بالنسبة ليا حقيقة. انا عمري ما دار معايا شي حد هكا شي كي بحال هكا، الحقيقة عمر ما صيفط لي شي حد هاد الحوايج هكا كاملين. ها هي اللبسه اللي كنت قلت لكم البنات تاع الصوف كتجي واعرة. الساعة حيت كان داك الوقيته الحال سخون، غير صورناها بها فاش كملات الشهر، صورناها بها حيت بغيت ان شاء الله ان شاء الله يا ربي لا يكتب انني كل شهر ندير لها ديك التصويره نتاع الشهر. وصافي جات نيشان مع هذيك اللبسه صورتها بها. عرفتوا هاد الجويكطات، عرفتوا شحال سخانين وزويونين بزاف. المهم حتى قلت غادي نقطع معاكم وانا قبضتها بالهضره. المهم البنات كيما قلت لكم غادي نقول لكم بسلام عليكم وتهلاو فراسكم، وتسناو فيديو جديد ان شاء الله. اللي ما عرفتش وقتاش يكون. المهم وقتاش من مكتب ان شاء الله راه غادي نحط شي فيديو باش ما نغبرش. وراكم عارفين دابا الظروف البنات نتاع انه يكون عندك bébé صغير. راه هنايا البنات فاش كب عليا يحيى هذيك، قلت له لو وليتي كبيتيها راه صافي، راه انا وياك غادي ما نبقى نعرفك ما تبقى تعرفني. صافي زعما درت فيه لحقاش قبطها كبها عليا، انا ما بغيتش نوض، قلت غير نكمل هادشي عاد نوض نبدل حالتي. والمهم غادي نبقى بسلامه ونولي نكمل معكم الهضرة. هنايا غادي نسالي معكم الفيديو وحتى فيديو جاي ان شاء الله. عرفت واش كملت معكم؟ شوفوا غير قبلوا على اختكم وصافي. كما قلت لكم نقدر نبقى نتعطل عليكم على حساب راكم عارفين اللي عنده بيبي راه ما كيبقاش عنده الوقت، وحتى الصحيحة البنات ما بقاتش بيني وبينكم، ما بقاتش كما كانت. ترجع الصحيحة ديالي وتقبط راسها لوجه ان شاء الله، بعدا تبقى تخلينا شوية نرتاحوا. ايوا ديك الساعة راه انا ما عندك الفيديوهات. المهم هادشي اللي كاين انا شاركته معكم، راه شاركت معكم كلشي هنا. راه الحوايج اش نقول لكم راه بزاف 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 كيدوخوا. المهم نخليكم مع هاد الاخر نتاع الفيديو، وغادي نقول لكم تهلاو فراسكم وبسلامه عليكم.